السلام عليكم حبايبي، ازيكم؟ الفيديو ده مهم جدا للناس اللي بتعاني من مشاكل السعال والبرد الشديد والتهابات الصدر وضيق التنفس، سواء عند الكبار او الصغار. مفعولها قوي جدا جدا وعن تجربة. انا واحدة من الناس كان ابني على طول تعبان بالكحة، وكنت بوديه لدكاترة، كان بياخد مضاد حيوي وكان بياخد علاج، وبرضه الكحة ما كانتش بتروح. الوصفة دي بصراحة من ساعة ما عرفتها وانا مستديمة عليها وبعملها له، ومضاد حيوي طبيعي، يعني مش هتأذي أولادنا ومش هتأذي أي حد ياخدها، ومش مكلفة خالص، بسيطة جدا واقتصادية، ومكوناتها موجودة في كل بيت. وصفة بجد فوق الممتاز. ما تنسوش يا حبايبي تشيروا الفيديو لأي حد يكون تعبان بالكحة ونزلات البرد الشديدة. يلا تعالوا نسمي بسم الله ونصلي على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام، ونشوف الوصفة ومكوناتها. وصفتنا يا حبايبي هتبقى عبارة عن 4 مكونات بس. هجيب بصلة متوسطة الحجم ويفضل يكون بصلة حمراء، وكمان معايا جنزبيل وهاخد منه في حدود ليمونة صغيرة، ومعايا توم وهاخد منه 4 فصوص بس. والمكون الرابع بتاعنا هيكون عسل النحل. عايزة اقول لكم على كمية الفوائد اللي في البصل، خصوصا لرفع المناعة للكبار والصغار والحوامل، وبيمنع كمان انتشار الفيروس، وكمان مضاد حيوي طبيعي، يعني يعتبر علاج طبيعي للكحة والزكام والربو والحساسية. انا طبعا غسلت البصلة كويس جدا وقطعتها وبمعلقة وشلت القلب، يعني قورتها زي البتنجانة والكوسة كده. وطبعا مش هرمي القلب دوت، انا هحتاجه في الوصفة. عايزاكم كلكم تنتبهوا للوصفة دي لانها بجد مهمة جدا جدا، وهتنفعكم تستفيدوا منها في الفترة دي، وخاصة الفترة اللي الجو كله زي ما انتم شايفين مليان ميكروب. فضيت البصلة يا حبايبي زي ما انتم شايفين، وسبت فيها في حدود من 3 ل 4 رقات من البصلة. تعالوا بقى اقول لكم الخطوة الجاية هنعمل ايه. جبت 4 فصوص من الثوم وقطعتهم مكعبات صغيرة. حاولوا تنعموهم قوي علشان تستفيدوا من السوائل او من المية اللي هتنزل من الثوم. عايزة اقول لكم ان الثوم مفيد جدا وفعال لنوبات السعال المستمرة، وبيقلل الاحتقان في الجهاز التنفسي، وبيفتح التنفس وبيمنع الربو، وبيقلل من نسبة الدهون في الكبد. اوعوا يفوتكم الفيديو وكملوا للاخر لان هتستفيدوا جدا منه، وكمان مكوناته بسيطة جدا ومش مكلفة، ومكوناته كلها طبيعية، يعني استحالة تضرنا او تضر اولادنا. مضاد حيوي طبيعي من البيت. بعد ما قطعت الثوم هحطه في قلب البصلة. تعالوا بقى للخطوة اللي بعد كده وهنشوف هنعمل ايه في الجنزبيل. هجيب في حدود ليمونة صغيرة من الجنزبيل واقشرها واقطعها مكعبات صغيرة، وهحطها برضو على الثوم في قلب البصلة. وطبعا كلنا عارفين ان فوائد الجنزبيل لا حصر لها، يعني هي مسكن طبيعي للآلام في حالات الانفلونزا والبرد الشديد وكمان السعال، وكمان مفيدة لمشاكل الجهاز الهضمي، وبتلعب دور كبير في التعامل مع مشاكل البرد الشديدة. وبعد ما قطعنا الجنزبيل ونعمناه هنحطه على الثوم في البصلة. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه في المكون الرابع بتاعنا. وتعالوا بقى اقول لكم على فوائد العسل وجماله. مهم جدا في مشاكل السعال، وكمان بيعمل لين للحلق ويفيد التهابات الحلق، ومضاد قوي للجراثيم والميكروب. زي ما انتم شايفين انا مليت البصلة من العسل. هقفل على البصلة ببقيتها وهسيبها 12 ساعة في مكان مظلم، وبعد كده هستعملها 3 مرات في اليوم قبل كل وجبة لمدة 3 ايام، للأطفال وللكبار. وتعالوا بقى نشوف قلب البصلة هنعمل فيها ايه.
انتوا عارفين ان مفيش حاجة بتترمي خالص معانا، وصدقوني والله لو ما كانتش الوصفة دي جابت نتيجة مع ابني انا ما كنتش خالص صورتها ليكم. هبشر قلب البصل اللي طلعته من البصلة واصفيه وهاخد ميته. بصراحة هيفوتكوا كتير لو ما عملتوش الوصفة دي، وعايزة كمان اعرف رأيكم في التعليقات لو جربتوها. وزي ما انتوا شفتوا مكونات الوصفة كلها طبيعية وسهلة واقتصادية وموجودة في البيت. يلا بقى ما تكسلوش وقوموا نفذوها، وانا في انتظار تعليقاتكم. صدقوني هتجيب معاكم من الاخر، مش هتحتاجوا ان انتوا تروحوا لدكاترة وكمان مصاريف علاج. وبعد ما صفيت البصلة واخدت ميتها هحط عليها معلقتين من عسل النحل، ودي بتتاخد على الريق لمدة 3 ايام. وبكده بتكون وصفتنا خلصت، سهلة وبسيطة وكمان مفعولها قوي جدا جدا، يعني انتي من الاخر بتعملي مضاد حيوي طبيعي في البيت. اتمنى تكون وصفتي عجبتكم، اتمنى انكم تنفذوها، اتمنى كمان ان انتوا تشجعوني بلايك علشان الفيديو يترفع بيكم واقدر انزل لكم وصفات احلى واحلى. كنتم مع وصفات من بيت ام كيمو.